خواتي خواتاتي، السلام عليكم. اليوم جبنا لكم هاد الدار هادي همزه. كما كتشوفوا هادي الكوزينة كبيرة تبارك الله. هنا هذا وسط الدار كما كتشوفوا، هذا وسط الدار كبيرة حتى هي، وكاين هاد الشيمينيه هادي التقليدية. وهنايا هاد المقعد هذا مقعد كبير حتى هو، وهاد المقعد هذا كيطلل من هاد الجهة هادي على الصالون. اللي غتشوفوه هذا هو الصالون اللي الطول ديالو 6 د الامتار. الصالون كبير تبارك الله، وكاين هاد السرجم هدايا اللي مفتوح من هاد الجهة هادي، هادي فرشاده، وكاين سرجم اخر مفتوح على فرشاده اخرى، في كاين ديك المقعد اللي وريتكم دابا عاد شوية. الدار مبنية على 100 ديال 100 المتر، 100 المتر، وفيها جوج ديال البيوت وجوج ديال الطواليتات. وسط الدار مقعد وصالون. هذا البيت ديال العيال، كما كتشوفوا هذا البيت ديال العيال. هادي الطواليت ومع الدوش ديالها، ها باش اش كاين تما كيبان لكم. هادي الطواليت، وهذا البيت ديال النعاس، ولا حتى هو عاود عنده تاني واحد السرجم.